بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكركم كثيرا على مشاركتكم في قناتي، وسوف نتكلم اليوم عن فقر الدم وكيف يمكن علاجه بالمواد الطبيعية. ويعتبر فقر الدم من المشكلات الصحية الشائعة، وهي من أكثر الحالات المرضية المعروفة بين أمراض الدم، حيث يسبب انخفاضا في كمية تركيز الهيموغلوبين من مستواه الطبيعي، وبالتالي نقصا في الأكسجين التي تصل إلى أجهزة الجسم المختلفة، فتظهر عوارضه على شكل الصداع والدوخة والإرهاق والخمول والتعب وشحوب واضح في الوجه. أما أنواع فقر الدم متعددة. أما إذا كان فقر الدم الناتج عن النظام الغذائي الغير المتوازن، إليك بعض العلاجات الطبيعية الغير المكلفة. جميع البقوليات، يعني القطاني، مثل العدس واللوبيا والبزلة والحمص وغيرها، يحتويان على بروتينات والمعادن المهمة ومصدر جيد للحديد. ونقص الحديد هو السبب الشائع للضعف العام، ولكن هذه البقوليات تحتوي على مادة تسمى بحمض الفيتيك، والذي يعيق امتصاص الحديد والمعادن الأخرى. يعني هذه المادة حمض الفيتيك ما كتخليش الحديد في الجسم، يعني ملي كيدخل الحديد للجسم كتزولو. وهذه كان علي أن أخبركم بها، ولكن إذا نقعت هذه البقاليات لمدة 12 ساعة وأزلت ماءها وغسلتها بشيء جيد، ينقص كثير هذه المادة بعد الطهي الجيد. فقر الدم أو ما يسمى بالأنيميا هو من الأمراض الخطيرة المنتشرة في العالم، ويمكن أن تتراوح الظروف من فقر الدم الخفيف جدا إلى الشديد جدا، بسبب فقدان الدم أو أورام الليفية والحمل واضطرابات وراثية الذي قد يرث الطفل، وعوامل أخرى مثل التقدم بالعمر والاضطرابات الهرمونية أو استخدام بعض الأدوية التي تؤثر في عملية إنتاج خلايا الدم الحمراء، أو فقدان الدم في فترة الحيض الطويلة، وكذلك النزيف الداخلي عند وجود مشاكل في الجهاز الهضمي مثل قرحة المعدة وغيرها من مشاكل صحية أخرى. وأسباب أخرى لانخفاض إنتاج خلايا الدم الحمراء النظام الغذائي الغير المتوازن، وضعف جودة الطعام التي تتميز بطرق الطهي الغير الصحية، بما يجعل الإصابة بفقر الدم، وتصبح كمية الهيموغلوبين في الدم قليلة، ويؤدي هذا كله لفقر الدم ونقص الأكسجين في أجهزة الجسم. ويمكن أن يؤدي هذا النقص إلى عواقب طبية مختلفة، وقد تبدو أعراض هذا المرض بسيطة ولا يمكن ملاحظتها في البداية، ولكنها تزداد سوءا مع زيادة الأنيميا، يعني فقر الدم في البداية. يمكن علاجه بسهولة وببساطة عن طريق تناول غذاء صحي متوازن. وعلى الرغم من ذلك، هناك أنواع أخرى من فقر الدم أيضا، والتي هي شديدة ولا يمكن التعامل معها بهذه السهولة. والعناصر الغذائية فقط بدون دواء لا تنجح إذا كان لديك مستوى فقر الدم عالي، لذلك يفضل استشارة طبيبك. أما الوقاية من فقر الدم أو الوقاية من سوء امتصاص الحديد، القهوة والشاي تحتوي على عناصر تضر بامتصاص الحديد إذا شربتها أثناء تناول الطعام، وتمنع بتاتا. ولكن إذا كنت مدمن على شربها، اشربيها قبل الوجبة ب40 دقيقة، أو اشربيها تقريبا ساعتين بعد الوجبة. اللحم الحمراء والدجاج والسمك والسردين والسلمون والمحار والكبد كلهما لهم مصدر جيد لفقر الدم، كما أن جميع الخضار الورقية الخضراء والمكسرات بأنواعها مثل الكاجو، أو ما يسمى بالفرنسية أنواع الكاجو، وبالهولندية كاشو نوتن، لأن من أهم المواد الغذائية التي تحتوي على الحديد وعدة من المعادن الأخرى يجب أخذها كوجبة خفيفة بين الوجبات. إنه كفيل ويرفع نسبة الهيموغلوبين بالدم، ويحتوي على فيتامين A وفيتامين B وفيتامين H وفيتامين K
والكاجو من المكسرات اللذيذة لصحة الأطفال، وخاصة للذين يعانون من سوء التغذية والأطفال الذين لهم فقر الدم الانحلالي، وهذا النوع الناتج بالأساس عن سوء التغذية وعدم تناول الأطعمة المحملة بالحديد. وفي حالة فقدان هذه المعادن تتسبب بالإصابة بالإرهاق أو التعب والضيق التنفس وصعوبة في التركيز والإحساس بالدوخة وتشنجات في الساق وارتفاع درجة الحرارة عند الطفل والإضطرابات السلوكية عند الأطفال والكبار والخضران في أطراف الجسم والشعور بالاكتئاب والتوتر وآلام الجمجمة والصداع وغيرهما. ومن العلاجات الطبيعية الجيدة مثلا زبدة الفول السوداني مع شريحة الخبز الأسمر الجيد وكأس عصير البرتقال للإفطار جيد جدا لمصدر الحديد ويعطي الطاقة اللازمة. عصير البقندوس الطازج مع عصير الكيوي يساعد الجسم على امتصاص الحديد بشكل سريع، أو استخدامه مع السلطات. الصبانخ لفقر الدم يعطي نتائج جيدة ويسرع في الشفاء مع المداومة عليه، لأنه يحتوي على الحديد وفيتامين B12 وحمض الفوليك والمعادن الأخرى. ولصنع عصير كأس الصبانخ مطحون مع البرتقال والتفاح، لأن التفاح من أهم الفاكهة لفقر الدم. الجرجير علاجا ناجحا للتخلص من فقر الدم وكذلك لأمراض أخرى، ويحسن وظيفة الغدة الدرقية ولصحة العظام، ويعزز صحة الجهاز المناعي لاحتوائه على فيتامين سي عالية والحديد وغير ذلك. الرمان عصيره يحتوي على عناصر مهمة لفقر الدم، حمض الفوليك والحديد الذي يزيد من نسبة الهيموغلوبين في الدم وزيادة قوة الدم والتخلص من مشاكل نقصه. البنجر أو البربة الليموراتشا باللغة المغربية عصيره هو من أكثر العصائر الفعالية في تقوية الدم وتجديده في الجسم، غني جدا بالحديد والفيتامينات، يعطي كمية عالية من الهيموغلوبين خلال فترة قصيرة من خلال تقشيره وتقطيعه لقطعات صغيرة وطحنه مع قليل من الماء أو العسل الحر العضوي. ولمن لا يكتسب العسل يضيف له قليل من السكر والليمون، ولا يجب الإفراط في تناوله بكمية كبيرة، لأن المبالغة في أي شيء تضر ولو تكون من المواد الصحية. السلق يعني السلك بالمغربية الشمالية يحتوي على الحديد مما يساعد الانتظام في تناوله المساعدة في علاج فقر الدم وتقوية خلايا الدم الحمراء. الملوخية الخضراء لها عديد من الفوائد الصحية لأنها تحتوي على كمية وفيرة من الفيتامينات والأملاح المعدنية والحديد، ويجب طبخها مع الطماطم والبقندوس وأخيرا عصير الليمون. مع المداومة عن أكلها سوف تقضي على فقر الدم ومشاكله بحول الله تعالى. وإذا أردت أن تشفى من فقر الدم وترجع كل ما فقدته من فيتامينات ومعادن الحديد ولنقل الحديد إلى كريات الدم الحمراء علاجه بدون أدوية، يجب عليك اتباع نظام غذائي صحي ومتوازن. يعني هذه المواد الغذائية التي ذكرتها لكم يجب أن لا تعتمدوا على تناول مادة واحدة منهم دون مزجها مع مواد غذائية أخرى. يعني يفضل تنويع الطعام وجمع ما بين هذه المواد معا للحصول على أفضل النتائج. مثلا لوجبة الإفطار بيضة مسلوقة مع كأس عصير الجزر والبرتقال ومع شريحة الخبز الأسمر. الغداء طبق البقوليات مثل العدس أو الفاصوليا أو الحمص أو الفول أو غيرها مع السلطات الخضراء والطماطم، وتنتهي بفاكهة مثل التفاح أو الكيوي أو غيرهما من الفواكه. وبين الوجبات حفنة من المكسرات على حسب الذوق. والعشاء صحن الخضار مع لحم المشوي أو الحوت أو الدجاج، وهكذا ينتهي حتى ينتهي المرض. عسل النحل فيه شفاء للناس من كل داء، هو مضاد حيوي طبيعي
وقوي لمحاربة الأمراض والجراثيم، ويقوي المناعة، ويشفي من فقر الدم، مع أكله بانتظام مع المواد الأخرى، وتجنب الأطعمة الغير الصحية. والوصفة الأخيرة الممتازة لفقر الدم وهي مناسبة لعيد الفطر بحول الله: اطحني كأس من فول السوداني أو البيان باللغة المغربية، وكأس من الجنجلان المحمصين في الفران، تضاف له كأس من الزبيب الأسود، وكأس من التمر المقطعين إلى أجزاء صغيرة أو مطحونين على حسب الرغبة، وتضاف لهم كأس من زبدة الفول السوداني أو زبدة، كما نقول نحن المغاربة، زبدة البيان، وكأس من العسل الحر، وقليل من زيت النباتي على حسب الذوق. واصنعي عجينة واعملي كويرات وضعوهما في الكويرتات المتخصصين لذلك، كما نقول احنا المغاربة كوغد الحلوى، وضعوهم في الثلاجة، لهم مذاق جميل ويحبونهم الأطفال والكبار. وأتمنى لكم عيد مبارك سعيد وصحة جيدة إن شاء الله.